اجي يا حبيبتي، اجي اليوم اختك ليلى غتهلا فيك. شحال ما درت لكم الوصفات ليلى، نسيتينا في الوصفات. اختكم ليلى جاية يا اختي، اويلي نتوما تخليوني ندوز العطلة حتى انايا مع خاطري، ما تخليوني يا اختي انا نستمتع. ايه نتوما يا صحابات حوايجكم. المهم كي دايرين الحبيبات ديالي، لاباس عليكم؟ هانيين؟ الشعر تاعي جا معاه البنات حيت خصني باغا نغسلو. وقلت ليلى ملي مشيت البنات، حيت مشيت للبحر، وكتعرفوا البنات البحر الجو ديالو، انا بعدا كنهضر على راسي، البحر انا ملي كنمشي ليه البنات شعري كينشف ليا سبحان الله، غير الجو ديالو. انا كنموت على البحر، كنحماق على الجو ديال البحر، ولكن البنات شعري ما عرفت مالو يا اختي، غير كيشم ليا ريحه البحر وكيدير ليا ها الزخبه كديرها. المهم حيت الملحة، الجو تاع البحر فيه الملحة، والوجه البنات حتى هو الا غسلتي بحال دابا في البحر سميتو وجهي كينشف ليا وكتولي فيه داك الملحة، داك البيوض تاع الملحة كيولي ياكلني. المهم هذا ماشي الموضوع ديالنا، غير مسيتو ولا كيحمر. المهم هذا ماشي الموضوع ديالنا، الموضوع ديالنا هو اختي الوصفة كيراتين طبيعي 100% يا اختي. الكيراتين ما تكون لكم لا نشعل الضوء. المهم جاكم التصوير بحال ما هكا، قول لي ليلى الفيديوهات زوينين كيبانوا بحال هكا، جاكم فيه الظلام قول لي ليلى ناقص الاضاءة، نشعل الضوء هنا. اما دابا راه غاس الضوء تاع سيدي ربي، ما كاين اضاءه غير هادو تاع الكوزينة، هادي normal. المهم نتسنى التعليق ديالكم الحبيبات ديالي. كما قلت لكم الشعر تاعي جا معاه، بغيت نشارك معكم واحد الكيراتين طبيعي 100%، طبيعي 100%. كتعرفوا البنات البحر والصيف كيخرج لينا على الشعر ديالنا وعلى الوجه ديالنا. المهم الحبيبات ديالي غنشارك معكم هاد الوصفة، كتعطي الشعر واحد التسبسيبه، واحد اللمعان اللي نتيا ما توصفيهش، فعلا رائع، بروتين 100%، وكيحفز لينا مادة الكولاجين البنات، رائع. انا غندير هذا الفيديو انا فرحانة حيت فعلا غنستمتع به وبغيت نمتع صحاباتي به. وهاد الوصفة راه فايته دايراها وفايتين مجربينها، وفعلا كيقول لي ليلى وصفاتك لا يعلى عليها. الحبيبة ديالي ورقة وستيلو ما غتحتاجيش حيت ساهل ماهل. عندك اختي الروز، بركة علينا من الشلايط ديال الروز، تنفخوا ليا المعدة وديروا ليا تربوا ليا فم القلب وتربوا ليا البوط. الروز اختي بدات تستعملي غير في الوصفات مع مغربية في سويسرا. الروز ما بقيتش تاكليه اختي، بعدي منه، عطي غير لوليداتك الصغار. انت خلي لك اختي الفورمة تاعك مقاده. الروز اختي استعملي يا ودي يا ديور، نتوما ما نفتحوش الفيديو بلا تعوق، راه غتضحك فيا الناس. سير جلس تنجي، سير ماما جلس سير والله. المهم الروز اختي كلشي كيعرفو، غتاخدي ليا كاس ديال الروز صغير وغتسلقيه ليا بلا ملحة بلا سكر، غتسلقيه اختي في الماء وتخليه بدا يطيب تيتعجن ويتعصد ويولي بحال البغلي، يولي بحال الغيس ياك اختي. ومن بعد غتشديه طحنيه ليا، عندك ديري الملحة، عندك ديري السكر، غير بالماء، وتخليه يطبخ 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 حتى كينشف داك الماء وكيتعلك. وغتاخدي واحد ال mixeur وغطحنيه، كيولي لك هكا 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 اختي، كطحنيه حتى ما كيبقاوش فيه داك الحبيبات. مزيان كتشوفي مزيان هكا اختي. من بعد اختي شنو كتاخدي ليا، انا راه طحنته. القهوة اللي كتشيط لك اختي ما تلوحيهاش، هاد القهوة راه فيها بزاف د الحاجات اللي تستافدي منها. انا غناخد منها هكا اختي. شنو خدت هنا؟ ربع كاس ديال القهوة اللي كنشربو. كاينين الوصفات اللي غينزلوا تاع القهوة المعصره، ديك اللي كتكون قاطعه. المهم ديريه ليا اختي هنا، ها انت يا اختي تبع معايا، شوفي هكا وخلطي خلطي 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 كينسجم لينا هاد الخليط. شوفي مزيان ها هو، شتي هكا. دابا شنو غندير اختي؟ غناخذوا البيض. البيض اختي غتقول لي البلدي ولا الرومي، خودي حاجة اللي سميتها البيض، كتعرفي البيض. هذا اختي عندي البيض، البيض ديال la Suisse، انت خودي ديال المغرب، انت في الجزائر خودي ديال الجزائر، انت في تونس خودي ديال تونس، انت في المانيا خودي ديال المانيا، خودي البيض وهنينا. بيضة وحده اختي، ها هي بيضة وحده بالصفر ديالها وبالبيض ديالها، وهرسي ليا البيضة. ها انت يا اختي، ها يا اختي هاد الوصفة ما نقول لكم شي البنات، طايح حتى بالنايض. ها انتم عرفتوا يا البنات ملي كي هذا وصفه ديال الصيف والشتاء والعام كامل. ها انتم كتعرفوا بلا البيض كيحتوي على البروتين وكيحتوي على الكولاجين. كيحتوي على الكالسيوم. البيض لا في الاكل ولا في الوصفات. خلطي مزيان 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 يا اختي، سجل لينا كلشي. وغتجي يا اختي وتخلطي ليا هاد الوصفة بالشعير ديالك. شوفوا دغيا كتخلط، بلاتي، ها كلشي درتو قدامكم، ما غندير لكم لا موسيقى ولا والو. هانتوما، هانتي اختي، شوفي ليا مزيان. نحيد هادشي من هنايا ونرجع باش نطبق الوصفة ونطبقها معكم في الكوزينه. يا ويلي، الشعر غيطيح. ما كيطيحش ليا اختي شعري، انا كنداوي. علاش انايا هنا في هذه القناه؟ الا باش نداوي التساقط وباش نداوي البقع وباش نداوي التكماش وباش نداوي اي حاجه. يلا اختي، كما شتي الحبيبة ديالي، خلطت ليا الوصفه، حيدت عليا التخليط اللي حدايا. غناخذ واحد البلاستيك غذائي اختي، ضروري. ما عندكش هذا ال rouleau، ديري ميكا. ميكا عندك، ميكا اللي كتقدي، تقديتي عطاوك واحد الميكا فيها البطاطا ولا فيها الخيزو ولا فيها مطيشه، هذيك الميكا خوتي ديريها، حزمي بها شعرك وديريها صافي. عندك papier aluminium ديري. انا ما بغيتش ندير papier aluminium، بغيت ندير هادي. علاش غندير هادي؟ حيت هادي كترجع لنا البخار، وكترجع واحد البخار اللي كيتسمى بحال الماء هكا، وكينسجم لك داكشي مع السخونيه وكتشرب لك الزغبه مزيان. هاد الكيراتين الطبيعي، الا سمعتي شي واحد كيعوق راه غاديور باغي يخرج للجرده، باش نخليها البنات، باش نخليه يخرج للجرده، حيت كينقز ليا عند الجيران اختي. بعد المرات كنخاف مشي يتوضر ليا اختي، وقريبه انايا نرحل ومسكين مشي يتوضر. هانتوما حلي شكاكتك، انا نحل معكم كلشي تشوفوه اختي. هانتي الزاز مشى. شوفوا البنات، ها الفيليدات اللي كيعجبني اللي كندير شعري خصهم يكونوا كلهم نبتين بالحجر، كيعجبوني يا اختي انا هاد الزاز. المهم هاد التريكو تاع الياس اللي لابسه ما كيبقاش يبغي، كنقول نخليهم ليا تاع صباغه الشعر ولا الوصفات، ولا ما بقى لبس تريكوات نخسرهم. هانتوما بالكم الشعر ناري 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 كينبهدله. ماشي مشكل اختي، انا كنوريكم حيت الحقاش راه خاصكم تعرفوا الحقيقة ديالنا، راه ماشي تشوفونا مقادين مزيزين تقولوا صافي. المهم خشي يدك هكا وجي وجي يا اختي هكا. هانتي يا اختي، نتيا بداي بالطول الشعر. شتي البنات، ناري شعري غير كتشرب. انت خوتي ها عطشان مسكين، والله الا عطشان. ها وجبدي ليا ما عرفتش فين كتجبدي، فين كيوصل الشعر، وغتخليها من ساعة لساعتين. انا غنخلي 4 السوايع اختي، المهم على حسب، انايا ماشي ضروري غنخليها 4 ولا على حسب نسالي الشغل ديالي، حيت باقي ما درت والو البنات. عندي شي كرات باغا مازال نعمر فيهم الرحيل، وننسالي اختي غنغسل نمشي ندوش ليا. هانتوما هانتي اختي، وديري مزيان هكا، جبدي مزيان، كيتقطر في الارض ماشي مشكل، حيت اصلا غنجف، باغا مازال نسيق. هانتوما البنات هكا اختي. شوفوا البنات، دوزوا الصيف ديالكم، ولكن البنات ما تنساوش العناية. والله العظيم البنات شي كنقول لكم، قول لي انت الصيف عندك ساهله، لا اختي باقي ما ساهلاش، ولكن اختي راه خصني نتهلا في راسي. راه مشيت تعطيت بزاف، شعري تعطى للشمس، ولكن شعري كتعطى للشمس البنات عرفتو كثر قال لي شعرو ناشف بحال ديالي كيتهلك. خاصنا مرة مرة هكا نتهلاو فيه باش ملي يخرج الصيف كيخرج وجهك مقاد، وجهك حمر وشعرك حمر، زعما محمر الوجه، ماشي يخرج الصيف وخلاك دابله وخلاك وجهك كحل وشعرك مشنتف. حيت سبحان الله الصيف زوين، ولكن اختي لما حضيتيش معاه راه كيخرج على الشعر وكيخرج على البشرة. هانتي اختي انا دابا غنماصي ناري، عرفتي هادشي نقول لكم شي البنات، عرفتو كنحس باش شعري غير كيشرب. شوفوا شوفوا هكا هكا نبغيك اختي. شوفي هانتي شتي بدا كي زعما كيدير يتبلل. هانتوما كيشرب دغيا. هاد التريكو خدتو انايا غير باش ندير فيه العناية. هانتي اختي شوفي لي مزيان هكا، وعاودي تاني هكا. ملي كديري الطول صافي كتبداي تماصي الشعر كله. هانتي اختي شتي، هانتي اختي شوفي، هانتي اختي نرجع لكم تاني. هانتوما البنات ماصيو مزيان وعرفوا كيفاش ماصيتو. هانتي اختي ما تمشطي ما والو، كان شعرك مخبل مشطي. دابا انا شعري ما مخبلش اختي، راك مشتيوه، ولا كان شعرك مسرح بحال ديالي غير هكا. ومن بعد اختي هكا طلصي. هانتي شوفي كيتكلم ولكن ماشي مشكل. هانتوما حبيباتي، ومن بعد ما غديري لا فيلي لا والو اختي. اش غديري ليا؟ غديري ليا هاد البلاستيك اختي هذا. بلاتي اختي نمشي نغسل يدي، هادشي كيتزالق يا اختي. هانتوما البنات غتولي ما كي كتهضري بشوية يا اختي، باقي كلشي باقي ناعس، الجيش باقي ناعس. هادي راه 6 الصباح. يا ويلي بيتي تحلمي. ايوا خويتي، هي لما نضت انا اختي مع 6 الصباح ولا 5 لراسي ندير العناية اختي، راه النهار كيطوال، راه النهار زعما كيهرب كيجري، والوقت اختي كتهرب. ايوا غنجي انا كنتسنى نوض تا يحمض فيا النعاس، يحمض فيا النهار، عاد نوض عاد نتفكر شنو غنطيب، ونتفكر واش غننظف، ونفكر شنو غندير هادي، ونتفكر شنو غندير في راسي. اللهم اختي نفيق بكري، فيق بكري بالذهب مشري، كنتهلا في راسي في نفس الوقت. بلاتي البنات، كنتهلا في راسي في نفس الوقت، والنهار تاعي فعلا كندير فيه بزاف الحاجات. بلاستيك تا هو غيتحل، تغفر لي ربي الذنوب. اختي نوضي بكري، نوضي الا بغيتي، انا باقي الجيش. ملي غينوضوا غنديروا الفطور. انا اختي ما كنفطروش باش ما نكذبش عليكم، ادم اللي كيفطر غنديروا غير كاس القهوة. انا راه بديت القهوة، راكم شفتوا اللي خلطت في يا خلطت في هذا تبارك الله، راه جوج كيسان ضربت، بقى واحد شوية هذاك ما غنحيدو، غناخذ غير التخا غندير به واحد التقشير لوجهي اللي غيبقى، ودرتو في القهوة. من بعد غاعد الياس غيفيق، سمعتو بحال اللي فاق، يمكن ندخل الدوش. المهم وغندير نديرو عاوتاني قهوة اخرى. ملي غندير قهوة غندير غير latte macchiato اختي، ما غنديرش قهوة كحلة صافي. الياس غيبغي يشرب قهوة كحلة، غياخدها تاع الماكينة. شتيوا البنات هانتوما. وغنجي اختي وغندير هذا. تقول لي غتجلسي قدام الراجل وكا، اختي راه مولف هبالي الحقيقة، راه مولف مسكين هبالي. عندنا ما غنديرو، عارف فهمتي اختي. ودوري لك هذا البلاستيك وخليه. انا دابا لا حسبت لكم غنخليه يمكن 4 السوايع حتى 5، حيت حسبت الشغل اللي عندي اليوم هكا يكون 4 السوايع 5، عاد نحيدو غادي نمشي نغسل، حيت عندي ما يدار البنات. شوفوا بلاتي فهمتي اختي. ها بعدا نجلسوا بعدا مع الراجل نشربوا قهيوه بعدا، الحق نشربها غير على برا. مقبولين ماشي جالسة خوتي هادشي كلشي. ملي كنكون بوحدي كندير dégueulasse، حتى دابا راه dégueulasse، ولكن ما عندنا ما غنديرو. راه عارفني ملي كنمشي للعطله وهكا البحر وسميتو، راه خاصني نجي ندير العناية. المهم الحبيبة ديالي كما قلت لكم خليوه كيف ما بغيتي، ديري مع 7 الصباح، غسلي مع 7 العشية مزيان، ديريه 2 سوايع مزيان، ديريه 3 مزيان، اللي بغيتي غير ساعة المكانة راه مزيان. ولكن البنات هاد المواد الطبيعية اللي كتكون هكا 100% طولي فيها OK. ولا اليوم في العشية بحق ماشي هكاك 6 معروضين لواحد المطعم، انا مع سلوى بنتي وراجلها وحنا الاسرة ديالنا غنمشيو لواحد المطعم. واختي ديك الساعة غنمشيو، اسبوع ما شفت بنتي والله الا اسبوع، كنهضروا غير في الواتساب بالكاميرا هكا، اسبوع ما شفتهاش. وغنتلاقاو ان شاء الله في واحد المطعم. اخويا حنايا هكايا كتحب كنجلس، تقول لي نجي كاع عندك ونجلس انايا ونجلس نطيب وسميتو، ندور انا بمقارجي وندور بالطواجني وندور، لا لا تلاقاو اختي عندي داكشي. ما نقول لكمش البنات انا وبنتي موالفين هادشي. فينك ماما، ما نتلاقاوش اليوم نمشيو للمطعم الفلاني نتلاقاو تماك. قلت لها يا خويا ما قلتي عيب، يلا هكا حنايا كنعيشو، ما عندناش سميتو، ما كنكلفوش على ريوسنا، ناكلو تماك ونضحكو ونشطو، ومن بعد نخليو لهم ماعنهم ونمسحو فمنا نخلصو ونخرجو صافي، نمشيو شي بلاصة غنشربو قهوة اخرى، فهمتوا؟ هكا كنديرو. مع دابا الصيف راه شاط الليل باقي نهار. المهم الحبيبات ديالي بلا ما نعاود لكم قصة حياتي، ها نتوما صافي. وغسليها الحبيبة ديالي، ترجعي تورينا؟ لا ما غنرجعش نوريكم، تتشوفوني في فيديو الماجي الشعر كيفاش داير. عندي اختي صافي، نتوما عارفين الليلة العناية ما يحيدهاش الطبيب. يلا حبيباتي نتمنى هاد الوصفة ديروها، ديروها الله يرضي عليكم البنات، ديروها وردوا عليا والله العظيم البنات ما كنتفلى، ديروها وسهلة ماهله، ما خصها لا ورقة لا ستيلو، ديريها نتيا وبنياتك، رائعة رائعة رائعة. والشعر ملي غتشوفوني كنتبوزا عليكم في شي فيديوهات دايرهم في التيك توك اليوم اللي غينزلوا، عرفوا راه داك الوصفة لمعان ومسبسب. voilà دابا الشعر ملي كيطوال كتبغي ديري فيه وصفات هكا باش كيكون مسبسب عليك اختي. يلا هادشي اللي كاين حبيبتي، كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم. يا ولدت ما قلتيش ان كتصلح الشعر المصبوغ، كتصلح les mèches، صحابات les mèches، صحابات الزعوريه ديروا هاد الوصفة راه رائعة. كتصلح للشعر البني، كتصلح للاسود، كتصلح للشعر الطبيعي، اي شعر كما كان النوع ديالو. مخبل مشطيه هو الاول، مسرح بحال ديالي كيف شتي، حتى نهار كيكون مخبل غير مشوط كديرها queue de cheval، ديريها direct وماسيها. عرفتوا البنات ربي شاهد كنمس هكا سخون راسي، راه هذا زوين البنات، ملي كديري في شعرك كتحسي بالزغبه تاعك كتشرب. يلا اختي ديري وردي عليا. يلا كنشكركم على الدعم ديالكم، كنشكركم على التشجيعات ديالكم، والى فيديو ثاني ان شاء الله. bye bye.